صباح الخير خوتي، لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. دابا انا راه الصباح هذا بت في حدا الجامع، نصور لكم الخيمة ديالي دغيا. دابا غير عرفتي كنجمع يلاه ثلاث سوايع وهاي باش لكم الجامع مزيان. السلام اخواني، كيف حالكم؟ اتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. المهم ال vlog الاخر ما قدرتش بصراحة نكمل، قلت نخليه حتى هذا ال vlog هذا. الفيديو كيجيني طويل، كان هي من قصة كيجيني vlog طويل والله العظيم. المهم بالنسبة للمبيت، انا لقيت مشكل في البحر، يعني الصويره القديمة اللي بغى يبات في البحر ممنوع، راه ممنوع. الكري 250 درهم، غالي الكري بغيت تبات. المهم سولت داك maître nageur قال لي راه ممنوع. المهم دويت معاه قال لي شحال تقد انت تخلص؟ قلت له 70، 50 درهم، 70 درهم. قال لي عطيني النمرة ديالك. بصراحة كيتعاون اخي، والله العظيم الا كيتعاون بصراحة، maître nageur كيتساعد، كيتعاون معاك. المهم اللي بغى يكري شحال maître nageur ادوي معاه راه غادي يشوف لكم. انا عطيته النمرة وقال لي نتصل بك، ما اتصلش بيا مازال، بقيت كنساينو. صافي مشيت عند داك ال parking اللي خليت عنده بيكالا، واحد الدري عاودت ليه وهادي وهادي، وجيت بيكالا وهادي، قال لي راه ما كرهتش نديك للدار وهادي، كاين دراري ولكن ما قلت ليه ماشي مشكل يعني. قلت ليه ملي قلت لي سيد الجامع، قلت ليه الله يرحمه والديه، حيت قال لي سيد الجامع. المهم مشيت للجامع، ما عندك فين اللي عنده الخيمة la tente ديالو راه ما يمكنش طلع فين تحط، فهمت؟ المهم مشيت للجامع، مشيت عند الامام، قلت له الله يرحمه والديه راه ما عاودت ليه كلشي، قلت له راه وحلت وهادي. قال لي بات هنايا، قال لي واحد الدري كيبات هنايا حدا الجامع، عنده كروسه كيبيع الخضرة والماء هكا، تيحط هو تما وانت حط هنايا. صافي كما شفتو هنايا في الفيديو ها هو، راه حاولت انني ها هي هذا هو الجامع. المهم حطيت فيه، قلت له راه غنمشي مع 5، راه الصباح غنمشي بحالي، يعني ماشي حتى الدري هذا لقيت معاه مشكل، قال لي هادي، قلت له انا ولد الناس وهادي ماشي شي حاجة، شي واحد اللي الصباح غنمشي بحال نقعد بحالي. المهم صافي هادشي اللي كاين للاسف. طيب غنصور لكم الفكرة ديالي زوينة زوينة، نصور لكم غير شي. صباح الخير خوتي خواتاتي، انا الصباح هذا شحال الساعة؟ 6:51، 6:51، شتاه 6:51. تعطلت، كنجمع في الجمع، تعطلت في الجمع، ماشي راه جاو جمع. ها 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 دابا خرجت من الصويرة القديمة باتجاه الصويرة، اتجاه الصويرة. بحال كتشبه، بغيت لا كتشبه بحال البلاد. انا نصبر شوية عشان صعيب تشدو بيدك. صعيب. ها هي الطريق زوينة، كانت لهي قبل خايبة، حتى كانت واحد الهبطة، ويلي ويلي ويلي، واحد الطلعة، واحد الطلعة من تما تخرج من الصويرة القديمة، واحد الطلعة ويلي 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 ويلي، درت الخفيف وانا صافي انا نطلع على رجلي، واو على طلعة. وكاين واحد الهبطة قال كاتبين منحدر خطير، منحدر. للأسف صعيب. المهم غنخليكم دابا نركز مع الطريق، لأنه دابا الصباح مهم بزاف. عرفتي الصباح راه مهم، خصك تسربي دغيا، حيت مع البرد بارد الحال كتحس براسك يعني. المهم كنمشي انا بشوية، كنحاول نمشي بشوية. انا مناظر تقول بحال البلاد هاي، الجبوله. ما شاء الله. خوتي خواتاتي، كاين واحد الطلعة طوموبيله جاية. انا متعه الدراجة الهوائية. ها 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 ما عرفت المتعة ديال الدراجة غير. السلام عليكم خوتي. عرفتي الشانطه كي دايرة، تصدمت فرحت. شنو شانطه؟ شوف ها نشوفوا مزيان. راه هذا وهذاك اللي كنزور راه كاين الفرق كبير بين هذا، راه مسطح داير بحال الجليج، واعر. شوف كي كدير. هذا هو ال chantier، هذا هو ال chantier الحق. شوف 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 شتي، شوف ها شوف ال chantier كي داير، شوف حلاوة. عرفتي دخلت فرحت، مثل بلاكه الصوير هكا. اصلا راه كاينه ال chantier زوينة، شفتها في الفيديوهات. راه كنت كنشوف الفيديوهات انا، فاهم، كنشوف الفيديوهات، كنت كنشوف الطريق كي دايرة. راه كنت شحال وانا كنتعذب باش شوف الطريق كي دايرة واعرة. راه ما يمكنش هادي، يا ربي تكون حتى هادي. الا كنت لهي راه شي حاجة المتعة من الصورة القديمة لهنايا. واحد شحال ما كاين تما هنا مقطع طرقي خطير على 19 كيلومتر زايدة. راه كاين وحده دايرة منحدر خطير ومنحدر نيت خطير، ما عمرني هبطت منه. واو واو، ما عمرني شي هبطه بحال هذيك. وشو هذا chantier كيداير، واو والله تا واعر، عجبني ياس، خطير خطير. شوف شوف واعر واعر واعر. باقي دابا الساعة تنكتبها راه نسيت عليها مع شكون هي اللي غنمشي اللي غنفطر فيها. 8 وقسمين، شتا 8 وقسمين غنمشي نفطر تما. باقي الحال يلاه نوصل لها مع 9 كاع، هي هذيك الفطور هو هذا. غنفطر تما ان شاء الله باذن الله. كنتمنى نوصل مع 2 مع 3، واقيلا غنوصل مع 3 4 بحال هكا. الا وصلت يا ربي نوصل بكري شوية. مليح هذا هو المليح، هذا هو ال chantier المليح، هذا هو ال chantier اللي كاين. هذا احسن من الاخر ديال الحجر، كيبقى يطاق. هو الشانطيات. صافي قادو المغرب الشانطيات، خصوصا ديال سيدي الرحال كارثة. العجب الطريق خاوية، ما كاينش طوموبيلات. واش علاش؟ عرفتش الصباح ضربات ليا. هنا شفت الخريطة. وصلت دغيا. والله العجب والله. دابا سيدي اسحاق، oui سيدي اسحاق فين غنفطر فيها؟ طاح ليا خوتي، طاح ليا. المهم غنخليكم تنمشي هذيك السمية اللي قلت لكم راه نسيت عليها، اسحاق. نمشي نفطر فيها وقيلا بان لي. السلام عليكم خوتي خواتاتي. المهم راه فطرت في، عاوتاني نسيتها خصني نكتبها نسيتها. اسحاق، شي حاجة اسحاق بحال هكا. المهم فطرت تما، فطرت واحد الفطور عصير، قلت لكم فطرت واحد الفطور ناضي، فطور عصير خبز. عرفتي اش كندير؟ كان باقا لي واحد البلاصة اللي غنمشي فيها، كندير خبز في الكاشير مشيت تما تبقى تاكل تما، راه غالي، راه كيديروا غالي وقع بالي، فهمتوا؟ انا خصك تدي معاك الماكلة ديالك. كندي معايا الماكلة ديالي، الصورة قديمة ديت معايا الماكلة ديالي، ديت معايا واحد شوية، واخا شريت هذاك في البحر، شريت شي حاجة شوية. الامور مزيان دابا. راه دابا باقا لي واحد كانت 60 كيلومتر، دابا تكون باقا شي 55 كيلومتر للصويره. هاي دابا انا غادي شاد الطريق للصويره دابا حاليا هاد الساعة. 9:15. خرجت مع 5:30، لا 6:30، تعطلت مع كنت كنجمع الخيمة صحيح. 6:30 خرجت حتى 9، يعني مزيان. دابا شاد الطريق للصويره، والطريق زوينة. شاف الطريق زوينة، مليح مليح. نصور واحد 3 دقائق 4 دقائق مزيان. نسيت نشوف كي ندير ليه نحطو هنايا، نشوف ليه شي لعيبة. راه عندي السيبوره، راه غير هاي راه كاينه السيبوره، ولكن كنديرها كتغطي على الشبكة. ندير شي بلاصة تكون راه حطيتها هنا، هاهي حطيتها، هادي ديال الفران حطيتها هنا وهي تخرج. اللي صورت بها قبل والو، ولكن ماشي مشكل، نبقى نهزو هكا. زوينة صراحة. دابا راه غادي الصويره. على بحر جو مبرد، الروعة الروعة، المناظر كاين شي بيضة واخا شي بيضة خالعة بان ليا، شي بيضة ماشي هي هذيك. يا سلام. شوية شوية راه على البحر، ما شاء الله على البحر. شا شا، ويلي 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 ويلي، واو واو، انا مبرد اصاحبي، ويلي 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 ويلي، واو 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 واو. شوف البحر، شوف دابا البحر، تبرع هادشي، التبرع اللي عجبني هو الطريق. شوف البحر، هاي هاي هاي، مبردة القضية، والله الا مبردة بالله. هاي هاي هاي، ناضي ناضي، nice nice صراحة. الطريق زوينة، برد برد مع البحر، برد القضية، شوف برد القضية. طلع شوية، طلع شوية، okay الطريق زوينة. شوف شوف شوف، من الصويرة القديمة، ايوا شي بيكالا من الصويرة القديمة ما يخافش. شوية غيدوز واحد الصويرة قديمة شوية، ما عرفتش 4 كيلومتر ولا 5، ما عقلتش بالضبط، ولكن من بعدها كاينة طريق خطيرة. صراحة كنت كندير هكا، كنشدو بيدي. دير حدا البحر، البحر. دابا انا قبل بحيبح، باقي ما وصلتش بحيبح. بحيبح الخوت راه هو اللي سولت عليه، اتصلت بحال العظيم. ملي كنت في اليوسفيه كنت اتصلت به باش نشوف الثمن، نتاكد من الثمن. صدق قال لي راه مسدود هاد العام سادين. كنت غنمشي فيها شوية، كنت غنمشي فيها باش ندوه، قلت لك كنت شوية غنمشي فيها والله العظيم. قال لي راه مسدود، وسولت داك كاوكي، سيدي كاوكي الكام ديال كاوكي، صونيت ليه قال لي راه كاين. دايرين غديوه هنايا، ما كاين ما احسن من بيكالا. شوف دابا الفرق بين بيكالا وفرق بين الكورة دايزة هنا. طرق زوينة، شوف الطرق كي داير، شوف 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 مسرحة دابا هادي، ما كاينش طلع. أروع طريق شفتها بصراحة من بعد سيدي بنور، من بعد عندك سيدي بنور، سيدي بنور اليوسفية، طريق واعر، أحسن طريق. البقر كيسرح. شوف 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 المناظر، شوف شوف تبرع تبرع. واش الفرق بين الكار وهذا؟ الفرق كبير بين الكار. شوف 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 القضية مبرد. هلا بقر، هلا بقرات، الحواله، هالعود، هنا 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 هنا، هلا بقر، وين باقي ما وصلتش بحيبح باقي. المهم ما عرفتش فين كاين. هلا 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 هلا. الجامع، جامع راه هو جامع. طريق زوينة تبارك الله. ملي كتبان لي شي طريق نيشان كنبقى نحاول نصور. راه المهم كاينه الطريق، كاين واحد الطلعة خايبة صعيبة بزاف، غنطلع عليها على رجلي حيبح مناظر واعرة. انا مبرد على القضية، بحال جو زوين، كلشي هو هذاك، كلشي nice، كلشي هو هذاك. دابا غنطلع دابا. السلام عليكم خوتي، انا جيت من هنا الشيخ، طلعت على رجلي ما قدرتش انا طلعت على رجلي انا من هنا، ما قدرتش نطلع بك انا بزاف. هاد المناظر دابا غنطلع. هذيك والله تنصورها الهبطة، تنصوروها الهبطة، ولكن خفنا نطيح. انا تبرع غير عليا مع راسي. انا خو الزيت طاح ليا، طاح ليا الزيت، والله الا طاح ليا الزيت. هادي كي ندير؟ غنجيب ميكا نبقى نديرو فيه، صافي هذا هو الحل. ميكا فيها الخبز، غنشوف كي ندير نحطو في الصوفيطمه وندير. والله الا طاح ليا الزيت الخوت، طاح ليا الزيت مع قوة البرد، طاح ليا خسارة، طاح ماشي مشكل. اش غندير؟ ما عنديش كيفاش نرجع ليه، ما عندي كيفاش نرجع ليه دابا، صافي طاح ليا الزيت بزاف، صافي غنبقى نديرو في الصوفيط معاه. كتاب ماشي مشكل، كتابة. انا خوت وصلت. هاي فين وصلت؟ مولاي بوزرقطون، oui مولاي بوزرقطون عند التصويره. هاي هذه الطريق، الحمد لله الطريق زوينة. الشمس ماشي بحال سيدي بنور، ناضي الطريق زوين. هادشي اللي كاين، خليكم دابا راه كنحاول باش نمشي دغيا. وصلت مولاي بوزرقطون، الحمد لله مبقى والو، بقى والو الصويره. السلام عليكم خوتي خواتاتي، انا دابا قربت للصويره تقريبا. هذاك اللي كيموت قصيدة كيستاهل، كنهضر على اللي السرعة ما كيصبرش يستاهل، والله العظيم ما كيصبرش. كيصبروش، راه كنشوف انا ما كيصبروش. جاي هو جاي وكيشوفني انا جاي من هنايا، الاخر جاي من لهيه كيغوت، هذا اللي من اللور كيبقى يغوت، ماشي تسنى بلاتي. لا المهم باقي الطريق. اخوتي صور المناظر طلع بزز، واو طلعت على رجلي. ما تبقى والو الصويرة. انا السرعة سرعة السرعة. قربت للصويرة، باقي شوية. شوف باقي شحال التوقيت؟ 12 الا ربع. خرجت مع 5:30 من الصويرة القديمة، دابا 11:45. قربت للصويرة، بقى والو بقى واحد شوية. راه وصلت للصويرة، وصلت. نكون وصلت شي 12 والوحدة الا ربع بحال هكاك وصلت. باش نعقل كنقول هكا باش نعقل. دابا الوحدة انا في الطريق، سيدي كاوكي، غنمشي لكاوكي. دابا انا غادي لكاوكي، غادي في الخريطة كنقلب عليها باش قال لي والو شوية. الوحدة بغيت نوصل مع الجوج، يلاه عقل راه مزيان باش نتبحر وناكل. عرفتي خاصني الماء، مشيت فيها قبل ما مشيت تما خاصني الماء، ما عرفتش فيه تما الماء. كاين اللي كيقول لك سير دير الماء، ما عرفتش ما عنديش الماء والحيوان تما باش لي خاصني الماء. غنشوف الحانوت. المهم راه la charge مشى ليا، دابا راه غادي. صراحة الصويرة واعرة زوين، كيبان لي محاش نقدر نجي ليها، ما عنديش الوقت، محاش نجيب لها بعشية، ما عرفتش على حسب غندوزها في البحر صافي الله يعاون. ما عرفتش حيت كيجيوها ب10 دراهم سمعت كيجي. المهم الشيء اللي كاين نخليكم على خير حتى سيدي كاوكي ان شاء الله. نقلب على الماء، خصني الماء نشري. سلام خوتي، عرفتي قريب يسالي لا شعر. ما شوف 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 يبان لك ورا سيدي كاوكي الشيء. انا قربت هاي الشيء، انا قربت دابا، راه قال هو هذا هو الشيء. قربت سيدي كاوكي، ما قربت نخلي التليفون غنوصل لسيدي كاوكي. الساعة 2:20، 2:20. قرب يسالي، قلت الله نصور هادشي هذا ما يمكنش. الصويرة معروفة على الريح. هاكا فيه هذا الريح. السلام عليكم خواتي خواتاتي، بغيت نصور لكم الكاب، ما كنبغيش نصور الناس، داكشي علاش باش اللي بغى يجي ولا. المهم راه 60 درهم، انا شفت واحد في اليوتيوب قال لك 30 درهم، ما عرفتش واش غير الكاب بوحدو. قال لي 60 درهم فيه الويفي زوين، الويفي مشات، فيه الويفي، فيه الطواليت، فيه الضو، صافي كتشارجي باش اللي بغى يجي الصوير. هادشي اللي كاين. انا نصور، كاين الحمام زوين، كاين الحمام زوين نقي، داكشي نقي. غنحاول نصور باش اللي بغى يجي. غنحاول نصور الدخلة، نشوف الا قدرت نصور الدخلة. السلام خوت. المهم خوت، الله يرحم لكم الوالدين، راه واحد المعلومة، راه الثمن انا شخصيا اللي تعلمت، انا كنقول اللي تعلمت، راه الاثمنه اللي كيديروا في اليوتيوب لقيت ال double. كيقول 50 درهم، 50 درهم هي 100 درهم، 100 درهم هي 200 درهم. لقيت الاثمنه ماشي هي هذيك. كنجي كنلقى انا هذا دابا هاد ال camping هذا ديال سيدي كاوكي 30 درهم، تيقول السيد الدري، كنجي كيقول لي 60 درهم. camp ديال الاخر تيرسون داك الاخر اللي درت في ال vlog تا هو قال لك 70 درهم، 60 درهم maximum، 60 درهم 70. كنجي كنلقاه 180 درهم. ما يمكنش الانسان يتصل ويسول ويسقسي على الثمن، حيت الاثمنه كتبقى تتغير، ما كتبقاش نفس الثمن، فهمت؟ جيت لقيت انا لقيت 30 درهم، هو راه زوين، هو 60 درهم، عطيتوها 1000 ريال و40 ريال، راه ما عنديش والو. المهم هذا هو ال camping. عرفتي هاد الخيمة هادي صوت انا والسيد اللي مكلف تما، عرفتي راه تهرست ليا وتعصبت وكاين الريح، الصويرة راه فيها الريح، وجيبوا معاكم الحوايج، اللي يجي لتما يجيب الحوايج، راه كاين البرد ديال بصح، هادي معلومة، راه كاين الريح بزاف. وبصراحة الصويرة تجي ليها مرة واحدة صافي تمشي بحالك، ما تعاودش تجي ليها، خايبة خايبة، فيها الريح بزاف، زوينة وفي نفس الوقت معاها. المهم camping هو هذا، فيه الحمام، حمام ما صورتوش، ما قدرتش نصور، صافي هادشي اللي كاين. المهم زوين camping، زوين هو مزيان. المهم التقييم ديالي زوين، فيه الكور بزاف، الكور كتر من المغاربة، فيه الكور و camping زوين بصراحة، ما فيهش حتى شي، فيه الويفي، فيه بلاصة الضو، راه هاد الجهة اللي شفتو نتوما راه فيها الريح بزاف. داني السيد حتى الليل، والله العظيم الا السيد كيتعامل معاملة ديال بصح. المهم اللي بغى النمرة، بغى شي حاجة تما، نخلي النمرة ديال السيد في التعليقات ولا تما، اللي بغى شي حاجة راه باقي عندي النمرة ديال السيد، راه الله يعمرها دار السيد، راه دريويش. كما قلت لكم، واحد السيد انا اللي مكلف هنا خدام هنا، والله العظيم الله يعمرها دار. المهم واحد القضية باش تعرفوها، الطريق الساحلية كلها راه فيهم الناس الله يعمرها دار، ما عندك من الناس تخاف ولا من هاد القضية هادي. الحمد لله كيتعاونوا، لا داك اللي في البحر ميتناجور، هاد الكامبينات، حتى هذا السيدي كاوكي بصراحة top top. المهم هادشي اللي كاين. كاين واحد الكلب جا عندي هنا ديال الكاورية، انا ندوزو لكم ندوزو دابا. ما كملتش واحد القضية. المهم راه السيد راه عاوني ومشيت لديك البلاصة، راه هي شي هذيك الطوموبيلات تجي من هنا كتكون الريح حتى كتدخلها واحد البلايصة خاوية في واحد الشجرة، وقال لي حط تما، الله يجازيه بخير. عرفتي كاين البرد، كاين البرد، وكما قلت لكم ديك الخيمة تهرست ليا، درت ليها السكوتش، الحمد لله كنديبانيها بالسكوتش، ما هادشي اللي كاين. لا لا لا، كيف كيبقى يلحس. No, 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 no. السلام عليكم خوتي خواتي. عرفتي الصبر الصويرة، الصبر هي زوينة، صبرني بالبرد الريح معروف على برد، صبرني بزاف. ولا tente كان قد فيها انا والراجل وتهرسها، درت لها السكوتش نقضي بها كل مرة نحيد لها السكوتش، تخلعت قلت ناري مشيت فيها. انا نمشي للبحر نصور شوية التصويرات، طلع لي الدم الريح. البحر الريح الريح. علينا نديرو شي تصاور. اش هادشي الخوت؟ والريح الريح الريح. الريح. التليفون كتشارجا. الخوت عرفتي الماء ماء بارد بارد بحال الصويريه، بارد بحال الصويريه، بارد تفو ما كنحملوش اصلا. الصويره بارده، الماء بارد واه ما كتقدرش تعوم. غنعوم بالصوفات بارد بارد. بزز بزز بزز. واه بارد بارد. هكاك دابا نحيد كاع العيال اللي فيا.